السلام عليكم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ورجعنا لكم حلقه جديده. يا هلا بدقات القلب، حبايب القلب. والله اليوم ان شاء الله بدنا نعمل ردة فعل على كذا فيديو، مش على حدا معين. قبل ما نفوت بالحلقه، كرمال اللي طلبوا مني اهدافي ل 2021 مثل ما كل اليوتيوبريه يعملوها، فان شاء الله حنزل هذه الحلقه على بكره ان شاء الله. قبل ما نفوت بالحلقه، حطوا لي لايك وكومنت وتشتركوا بالقناه. ما حقول شوفي على الألف مشترك، ما حقول يلي حب يلي بدي اياه شوفي على الألف مشترك يحضر حلقات السابقة، لأنه مليت أنا بقول شوفي على 1000 مشترك. لنصير 1000 مشترك بدي اندفس تحت القبر ومصوركم كل شيء. وصلوني 1000 مشترك بقى، قربنا إن شاء الله قربنا. المهم قبل ما أفوت بالحلقة، بيكونوا واقفين بأمان الله، فجأة شوفوا شو بيصير. الأول بيحط الفرد بالتاني، والتاني بيحط الفرد بالأول. تمام. بعدها بيجي مراد على مدار وبيحط الفرد بالأول. تمام. الأول قوص التاني، والتاني قوص الأول، التالت كيف مات؟ مشان الله كيف مات؟ سكتة قلبية، ذبحة دماغية، جلطة. كيف مات؟ مين قوصه؟ ما حدا قوصه. شوفوا ما حدا قوصه. ايه فعلا ما حدا قوصه. الاول حط الفرد بالتاني، والتاني حط الفرد بالاول، قوصوا بعض. التالت ليش مات؟ كيف مات؟ مشان الله حدا يقول لي كيف مات. اعطوني الفيديو التاني. بيكونوا ماشيين بالحديقة، وواحد بعد منا بيمشي. قديش هيك الكوكب الأرض كبير، ما حب بيمشي إلا من حد المخلوقة. بعد منا بيخبط كتفه بكتفه. بتصير عادي بالأسواق، بتصير يعني بالغلط. يعني الواحد معرض للابتلاء، صح؟ هو وطى وخلع كتف المخلوقة، بس إنه بتصير. يعني قديش الطريق واسع، سبحان الله ماشي في البنت. اوف، لا تعنف كله. الصبي ما غلط، هو عم يلم الشنطة من الأرض. ما غلط الصبي، تضربه لا تطلش. الحمد لله انه خلص الفيديو. بس بدي اعرف انا العبرة من هيك فيديو وين العبرة من هيك فيديو؟ خلاص حاعتبر هذا الفيديو عقاب من الله لإلي، وطلع هيك بوجه الفيديو. لانه اليوم الصبح امي طلبت مني كبل زبالة وما رديت، فهذا عقاب من الله. هلا هون شوفوا مراد على مدار الهند، لك جبل شيخ الجبل. شوفوا ما شاء الله. نفر ما يهمه قنابل الصواريخ، ما يهمه شيء ابدا. عن جد انت نفر كتير قوي كتير. لهذا السبب التيك توك ممنوع عن بلد الهند، وان شاء الله بيمنع عن الوطن العربي كلياته. هذا شوية هبل مني يعني. يلي حب يشوف هبله فيتابعني على الانستغرام، وبتهبل هناك كتير كمان. شوفوا رح اعرض لكم فيديو، انتم بس تحطوا حالكم محل الصبي. بعتقد هذا صاير بمخيم نهر البارد. بعتقد اي لوف يو مخيم نهر البارد. مهم شوفوا هالفيديو، اعتبروا حطوا حالكم محل الصبي. كون ماشي بامان الله، فجأة شوفوا شو بيصير. يا تخيلوا حالكم بحال الصبي، يا حرام. لا ما هو المشكلة. كملوا. اجا منيح، اجا الحاج ودافع عن الصبي.
وقف لك وقف لكسر راسك، لا هدله الحمام ليش انكب. ما مشكل ما مشكل، يعني الواحد شو ما لك يا اخ تيبوا الداخلين بينه ما لا المشكلة ليك شو عم بيعملوا بايده؟ والله لكسركم. معقول الكلب بينقال له والله لكسركم؟ والله لا هذه الشارع بنقول له واحد تهديد، والله لا افرمك، والله لا لا ينقول له الكلب ليش؟ فلا هيك حطوا هيك محل الصبي وتخيلوا هالموقف انتم شو بتعملوا وشو بيصير فيكم. وهذه هي كانت حلقتنا بس اليوم. ما تنسوا تحطوا لي لايك وكومنت وتشتركوا بالقناه، ويلي يحب يحكيني او احكي بشي موضوع او انتقد اشخاص يحكيني على انستغرام او يعمل تاج على اشخاص على تيك توك ومنوعين التنتين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.